وأقترح عليكم نصا قصيرا من هذا المؤلف الذي أشار إليه، هو سيرك الحيوانات المتوهمة، وهو كليلة ودمنة معاصرة بطريقة خاصة تجريبية تتحدث فيه الحيوانات عن بعض ما يحدث إليها وما يقع لها مع البشر. مونولوج الهرب. غادي نعاود لكم على واحد المثل شطر عليه مع واحد الفقيه مشعوذ وغيدير ليه الرقية الشرعية. بدأ كل شيء بوصول ذلك الفقيه اللعين المحتال إلى عتبة المنزل الخارجية، وإقدامه على التربيت بضربات خفيفة لينة بواسطة كفه اليمنى المشؤومة المضمخة برائحة المسك الرخيص على قنة رأسه. انتصبت أذناه، ولما سار في الداخل قلب الفقيه لواحده كالمأخوذ، ثم اتفق يرش ذات اليمين واليسار أمام الأنظار المبهوتة لأصحاب البيت الطيبين السادرين في انبهار لا يقين حفنات صغيرة من حبيبات الملح ناحية زوايا الغرف وأركانها البعيدة. كان يحرص على سحبها بشكل غير محسوس من جيوب جلابته البزيوية الفاخرة المنسوجة من الحرير الحر التي كان يدس بداخلها قامته القصيرة والسمينة كدوامة المرصاع. وفي غضون هذا الطقس الخرافي الذي يؤدي حسب تلفيقاته لتحية مالكي المكان وأسياده المقدسين تحية تليق بمقامهم السامي، سقطت في عيني سهوا بعض شواظ الملح اللاهبة موشكة أن تضر ضررا شديدا ببؤبؤي الأخادين اللذين سمعت بأن محاربي جماعة نينجا المقاتلين استخدموا فتحتيهما في سالف الأوان والأزمان لمعرفة حساب المواقيت، فكان ذلك إيذانا بضرورة ابتعاد فوري عن المكان. وبعد مرور حوالي ساعة من الزمن قضيتها في نهب بعض أطعمة المطبخ مستغلا انشغال ربة الدار الحاجة خديجة السعيدية بخزعبلات وأباطيل ذلك المأفون، انكفأت آيبا إلى الداخل وبنيتي الصعود عبر السلالم إلى سطح البيت بغرض ممارسة هواية الأثيرة في اصطياد ما تيسر من الفئران. وبينما أنا أرتقي الأدراج بتؤدة مثل أصابع ماهرة على لوحة مفاتيح البيانو مستعينا بجسم المرن وخطوات رشيقة، فإذا باليد اليسرى للفقيه الخناس تمسك بي من رقبتي بإبرام، ثم ترفعني إلى أعلى بتلك الكيفية المقيتة المهينة التي يسميها بعض الخبراء البيطريين بحمالة دييغو أرماندو مارادونا. وعلى ما يبدو لأن عدو الله الأرعن ليس أرجنتينيا إنما مغربيا قحا، كما أنه لا يتقن هذه الكيفية في المسك على حقها وطريقتها الصائبين، فقد التقط هيكلي بعنف إلى الأمام عوض الوراء حتى ناهز عمودي الفقري الانكسار، كما ضغط بذراعي وباطن منكبه القاسيين على عنقي تاركا ساقي الخلفيتين تنحدران من دون دعم كاف على شاكلة عملية انتحار فاشلة من أعلى بناية شاهقة. في تلك الأثناء ابتغيت بقصارى خفتي وحرقتي أن أفلت من الملزمة الوكيدة للإبط الثابتة
والذراع المتحركة كي أخمش ظهره أو أقمش وجهه ذو لحية الشيطان بمخالب حادة، بيد أن محاولاتي باءت بالتطبيق. لأجدني بعد ذلك في جوف سلة مصنوعة من ألياف القصب، يتحلق حولي أصحاب البيت المساكين، بينما الفقيه الخسيس وسطهم يتلمس ويتحسس كافة أطراف جسمي بأصابعه المقززة، وهو يقرأ على جبهتي المتعرقة رقية من رقيات الأبالسة بألفاظ غير مفهومة وأدعية حوشية، مستعينا بتمائم وخرز ملتبسة الأشكال مجهولة الأضوار، وخاتما كل دور بنفاثات تعبانية على فرو ناعم من بساقه الطافح بالزبد. ثم ما لبث أن أخرجني من السلة وراح يستحضر اسم جني غامض الاسم أثناء قراءة الرقية، آمرا إياه بالخروج فورا مني وإلا سيبرحه ضربا، وهو ما كان فعلا، إذ جعل اللعين يصوتني كالبعير بقضيب الخشبي الرقيق حتى اشتد ألمي ولم يعد يحتمل. أدركت أن لا مفر من فخ هذه الورطة العصيبة التي لم أقرأ لها حسابا، فأخذت أموء وأخرخر وأكركر وأهسهس وأهبر وأهرهر وأشخر من خطبي وبطني ومؤخرتي بأصوات مفزعة، متظاهرا بسعار المس، مثلما لو كنت في تنازع رهيب مع كائنات تحتية أو علوية تسعى لأن تختطف روحها. ووقتما أيقنت أن الملتفين حولي من أهل البيت طوقهم الارتياع المرعد للقلوب والمشوك للحوم، أتيت وليسامحني الله أمورا رجيمة لا قبل لذاتي بها، وحملت نفسي حملا إلى حواف الجنون والهذيان المطلقين، إذ جعلت أظافري تزداد طولا، كما شرعت أطفر من مكاني كالنابض، وأخبط نفسي كيفما اتفق على الأرضية، أخبطها على الأتات، أخبطها على السقف والترية، أخبطها وعلى التلفاز، أخبطها على فيترينة الأواني الزجاجية، أخبطها على الباب المخضوض حتى كدت أن أخلعه، ضارا دماء جمجمة المجروحة على جميع طلاءات الجدران وملابس الحاضرين. غامت الرؤية في عيني القطتين شأن ما يقع للمتلبسين بالمسلمين، وأنا أسمع في غيبوبتي المؤقتة الحقيقية انسحاب الجمع من الغرفة وهم يرددون بأصوات عالية خليطا متداخلا من الفاتحة واللطيف والمعوذات. وحينما فتحتهما لمحت أمام ناظري زوجي البلغة الجلدية الفاسية التي خلفها الفقيه من ورائه بعد أن هرب من المنزل كأحد صراصير المجاري المذعورة. وشكرا لكم.